بسم الله الرحمن الرحيم. نطرقوا في هذا الفيديو للتمرين حول المتتاليات العددية. Donc UN est une suite numérique. Premier terme UN égale à 2. UN plus 1 égale à 1 tiers UN plus 2. On va montrer que UN est inférieur strictement à 3, quel que soit N dont N étoile. كنبينو على أن UN هذه UN متتالية N كبر من صفر قطعا. دوك هذه يا إما تنبينوها بالترجع أو لا كان يمكن لنا نبينوها مباشرة في هذا المثال هذا. نبين أساس الترجع اللي هو واحد يساوي 2 أصغر من 3. دوك تيحقق هذا الشرط الأولاني واحد 2 أصغر من 3. دونك عبارة صحيحة. دونك سي اون بروبوزيسيون فري. نفترض بعد باش نبينو نفترض أن UN أصغر من 3 ونبين أن UN زائد 1 صغر من 3. دونك لدينا UN صغر من 3 تلزم أن هنا 1 على 3. دونك غنضربو الطرفين 1 على 3 UN أصغر من 1 على 3 في 3 اللي هي 1. تلزم أن 1 على 3 UN نزيدو 2 زائد 2 أصغر من 3 وهذه هي UN زائد 1 أصغر من 3. دونك بينا P de N implique P de N plus 1. إذن مهما كان N من N نجمة فإن UN أصغر من 3. هذا هو البرهان بالترجع. كنبداو بالتحقق أساس الترجع الأولاني واش تيحقق عبارة صحيحة. من بعد تنبينو P de N يستلزم P de N plus 1. تنبينوها كنستنتجو إذن على أن UN أصغر من 3. بون لا دوزيام كيسيون. السؤال الثاني ندرس رتابة UN. ندرس رتابة UN. La monotonie de UN. Étudier la monotonie de UN. تتعني لا مونوتوني ولا الرتابة. تتعني أن مهما كان N من النتوى اللي عندنا فإن UN plus 1 moins UN supérieur à 0 ولا inférieur à 0. Donc on étudie UN plus 1 moins UN. Soit غنلقاوه supérieur strictement à 0 ou égal à 0 UN est croissante. soit غنلقاوه inférieur à 0 هنا UN est décroissante. كنمثال غنبينوها مهما كان N من N. دونك اللي نحسب دونك أول حاجة on calcule UN plus 1 moins UN. UN plus 1 اللي هي UN plus 1 اللي définie par un tiers de UN plus 2. دونك هذه هي UN plus 1 moins UN. دونك إلا حسبناها نلقاو 1 tiers UN plus 2 tiers moins UN qui est égal 1 tiers UN moins UN يعني ناقص 2 على 3 UN زائد 2 على 3. هنايا بلس 2 ماشي بلس 2 1 tiers UN بلس 2. هذا عامل ديال هذا بوحدو بلس 2 moins UN دونك moins 1 tiers بلس 2. نعملو بناقص 2 على 3 نلقاو UN moins عملنا بناقص دونك ناقص بناقص نحصلو على 3 على 2 خاصنا 3. دونك 3 إلا ضربناها في 2 على 3 نلقاو
زائد 2 اللي هي هذه. بما أن UN ناقص 3 أكبر من صفر فإن UN plutôt inférieur à 0. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو غادي نحاول نحلو تمارين في المتتاليات العددية، دونك لي سويت نوميريك. عندنا اون سويت يو ان اكبر من او يساوي واحد معرفة ب يو واحد يساوي جوج، يو ان زائد واحد يساوي واحد على 3 يو ان زائد جوج. السؤال الأول هو نبين أن مهما كان ان في ان جمع فإن يو ان أصغر من 3. دونك غالبا نبين بالترجع، غادي نبينو هاد المسألة هادي غالبا في الترجع اللي كانت خاصية مرتبطة بان. أول حاجة كنبداو بها هي أساس الترجع اللي هو اي واحد. الوغ اي واحد يساوي جوج، كنشوف واش تيحقق الشرط هاد الخاصية ولا هاد العبارة اللي هي مطلوبة منا. دونك أصغر من 3 وجوج أصغر من 3 هي عبارة صحيحة. دونك فغي سي اون بروبوزيسيون فغي. إذن الأساس ديال الترجع متحققة بالنسبة ليه الخاصية اللي مطلوبة أولا العبارة اللي مطلوبة. نفترض on suppose بلي يو ان انفيريور ا 3 ونبين وغادي نبينو بلي يو ان زائد واحد أصغر من 3. on suppose بان on va montrer يو ان بلس 1 بان بلس 1. يو ان أصغر من 3 تستلزم باش نوصلو ل يو ان زائد واحد غنقسمو هو الأول على 3 دونك انفيريور ا 1 ça implique نزيدو 2 دونك غنزيدو 2 للطرفين انفيريور 3. هادي هي يو ان بلس 1. ودوزيام كاستيون السؤال الثاني ادرس رتابة يو ان ني لا مونوتوني دو يو ان. لا مونوتوني يعني تنحسبو الفرق يو ان زائد واحد ناقص يو ان. دونك رتابة مونوتوني هي حساب يو ان زائد واحد ناقص. دونك لي نحسب يو ان زائد واحد ناقص يو ان، وتنبحثو على الإشارة ديال هاد العدد. يو ان زائد واحد اللي هي واحد على 3 يو ان زائد جوج يعني رقم التعريف ناقص يو ان اللي هي دونك واحد على 3 يو ان ناقص يو ان دونك ناقص جوج على 3 يو ان زائد 2 يساوي نعملو جوج على ناقص جوج على 3 ناقص جوج على 3 عامل لي. دونك هنا يو ان خصنا ناقص ناقص جوج عملنا بها دونك قسمنا على 3 غنضربو في 3. ضربنا في 3 هنا غنختزلو وتبقى لنا زائد 2 اللي كانت عندنا هنا. عندنا يو ان موان 3 هذا يو ان موان 3 انفيريور ا 0 لأن يو ان انفيريور ا 3 صغر من 3. عندنا ناقص إذن يو ان زائد واحد ناقص يو ان دونك هذا سالب في ناقص دونك أكبر من صفر ومن يو ان تزايدية. دونك يو ان كروسونت. دونك لقينا يو ان بلس 1 موان يو ان سوبيريور ا 0 إذن فهي تزايدية. هذا هو الجواب ديال السؤال السؤال الثاني. Alors, on passe à la question suivante. السؤال الثالث لتكون متتالية فان بحيث فان تساوي فان ناقص 3. نبينو بلي فان هندسية. هذا هو السؤال. نبينو فان هندسية يعني خاصنا نبحثو على
في ان زائد واحد على في ان. دونك نحسب في ان زائد واحد. في ان زائد واحد اللي هي انطلقنا مع الكتابة عندنا يو ان في ان. دونك إذا درنا هنا في ان زائد واحد دونك يو ان زائد واحد، ان زائد واحد ناقص تلاتة اللي هي ان زائد واحد هي التعريف ديالها دائما واحد على تلاتة في ان زائد اثنان ناقص تلاتة يساوي دونك واحد على تلاتة يو ان ناقص جوج زائد ناقص تلاتة يعني ناقص واحد. إذا إلا عملنا بهاد واحد على تلاتة غنحصلو على يو ان ناقص تلاتة. يو ان ناقص تلاتة اللي هي في ان، دونك إيكالا ان تيغ في ان. دونك حصلنا على في ان زائد واحد يساوي في ان زائد واحد. فالو نعيد في ان زائد واحد دونك يو ان زائد واحد ناقص تلاتة، دونك يو ان زائد واحد هي هادي ناقص تلاتة. يو ان هي واحد على تلاتة يو ان ناقص واحد، عملنا بواحد على تلاتة دونك حصلنا على واحد على تلاتة يو ان ناقص تلاتة. هاد يو ان ناقص تلاتة اللي هي فان عوضناها دونك واحد على تلاتة فان. دونك في ان زائد واحد لقيناها هي واحد على تلاتة فان، وهذا يكفي باش نبين نستنتجو على ان في ان هندسية أساسها واحد على تلاتة. الحد الأول ديالها غادي يكون بما أنه متتالية بادية من واحد دونك غادي يكون في واحد اللي هو تعريف يو واحد ناقص تلاتة. إذن في واحد يساوي يو واحد هي اثنان، اثنان ناقص تلاتة إذن يساوي ناقص واحد. دونك هنا حددنا الأساس كي حد الأول في واحد ناقص واحد. السؤال الموالي أحسب في ان بدلالة ان ثم استنتج يو ان بدلالة ان. متتالية هندسية إذا الصيغة ديال الحد العام دونك في ان هذا الصيغ ديال المتتالية الهندسية راه سبقت واحد الفيديو فيها هاد الصيغ. دونك في ان تيغال في بي كي ان موان بي. هذه هي الصيغة اللي غادي نخدمو. إذا في ان إيكال في واحد كي اللي هو واحد على تلاتة أس ان ناقص واحد. إذن في ان دونك تيغال في واحد ناقص واحد دونك ناقص واحد على تلاتة أس ان ناقص واحد. دونك هي في ان. نستنتج يو ان بدلالة ان لدينا في ان تساوي يو ان ناقص تلاتة. إذن هذا يستلزم أن يو ان تساوي في ان زائد تلاتة. هذا يستلزم دونك أن يو ان تساوي في ان حنا خرجناها ناقص واحد على تلاتة أس ان ناقص واحد زائد تلاتة. هي يو ان. السؤال الموالي نستنتج النهاية. ليميت يو ان égale limite moins 1 sur 3 puissance n moins 1 plus 3. هنا واحد على تلاتة كي لي كومبري entre moins 1 et 1 محصور ما بين ناقص واحد وواحد. إذا النهاية ديال هذا عندنا أس إذا يساوي صفر. دونك النهاية ديال هذا المجموع تساوي تلاتة. علاش؟ لأن دونك
ليميت يو ان هي ليميت ديال هذا المجموع. قلنا هذا يساوي صفر لأن كي محصور ما بين ناقص واحد وواحد. إذا النهاية تساوي 3 لأن نضيفو علاش، لأن 1/3 محصور ما بين ناقص واحد وواحد. إذا هذا يساوي صفر، النهاية ديالو يساوي صفر. تبقى هاد المجموع النهاية ديالو تساوي 3. السؤال الموالي هو حساب اس ان. غنحسبو اس ان المجموع من واحد حتى ل ان حتى ل ان ل ان. نتوما غادي نستنتجو النهاية ديال هاد اس ان. اس ان استقال دونك يو ان بادي من هو يو واحد يو جوج إلى غاية يو ان تساوي يو واحد المتتالية يو ان هي عندنا. دونك يو واحد دونك قلنا يو واحد ناقص واحد زائد 3 اللي هو 2 اللي هو يو واحد بالنسبة للمتتاليات من البداية شفنا. دونك ولا نعوضو. دونك ناقص واحد على 3 أس واحد ناقص واحد اللي هو صفر زائد 3 الآخر يو جوج نفس الشيء ناقص واحد على 3 أس جوج ناقص واحد زائد 3 زائد اليو ان اللي هي ناقص واحد على 3 أس ان ناقص واحد زائد 3. أنا كنلاحظو 3 زائد 3 زائد 3 عندنا من واحد حتى لأن. دونك 3 ان زائد هاد المجاميع هادو إلا لاحظتو فيهم ناقص ناقص دونك غنعملو بناقص واحد على 3 أس صفر زائد واحد على 3 أس واحد زائد واحد على 3 أس ان ناقص واحد. هذه متتالية هندسية وهذا المجموع ديالها من صفر حتى لأن ناقص واحد. دونك هي 3 ان موان المتتالية الهندسية. تنبداو بالحد الأول واحد على 3 أس صفر في واحد ناقص كي اللي هو الأساس اللي هو واحد على 3 أس ان ناقص واحد ناقص صفر زائد واحد. دونك اللي هي ان ناقص واحد ناقص صفر زائد واحد على واحد ناقص واحد على 3 واحد أموان كي واحد ناقص كي يساوي إذا 3 ان ناقص واحد على 3 أس صفر هو واحد. دونك هنا واحد ناقص واحد على 3 هي جوج على 3 غنضربو في المقلوب دونك تعطينا 3 على جوج عامل لي هنا واحد ناقص واحد على 3 أس مجموع ناقص واحد زائد واحد دونك ان تساوي إذا 3 ان ناقص 3 على جوج زائد 3 على جوج في واحد على 3 أس ان. هذه هي اس ان. La limite égale la limite de 3n moins 3 demi plus 3 demi 1 tiers puissance n. هذا يؤول إلى الصفر لأن 1 tiers ما بين ناقص واحد وواحد محصور ما بين ناقص واحد وواحد إذن كي أس n يؤول للصفر. هذا عدد تبقى عدد وهذا يؤول بالطبع إلى زائد ما لا نهاية. إذن نهاية اس ان تساوي زائد ما لا نهاية.